يو مرحبا بكم الناس الكل، معكم شريد حسين ديفلوبور فورماتور ويب. اليوم في الفيديو هذه باش نحكيو على لي ريسورس اون لارافيل. سو ليتس جو. بون اول حاجه لازم نعرفوا هما سي كوا لي ريسورس. مثلا كي نبدا نحكيو على ريسورس شو ستركتور تاع لارافيل سي كوا كي سون سيبل. باهي اول حاجه كيما تعرفوا في اي ابليكاسيون ويب لازم تستحق انت معناتها باش تعمل كرياسيون والا تقرا لي دوني من باز دو دوني والا تعمل ميزاجور تاع اون دوني بريسيز والا تفسخ حكايه البروجي نتاعك. هذوما سون دي حاجه معناتها دي شوز تيبيك في وسط الديفلوبمون. كالعاده لارافيل سهلت لنا برشا معناتها الامور تاع الديفلوبمون هذه، عطاتنا حاجات حاضره. باش نقول قاي كيفاش نعمل ريسورس معناتها كيف سون لي زيتاب وشنو الحاجات اللي نسحقهم. بون بيزيكلي ما تسحق حتى شيء، جوست لازمك تعمل ان كونترولور كيما وريتكم المره اللي فاتت. اون في ان بي اش بي ارتيزان هيك كونترولور ونسميوه باسم الحاجه اللي باش نعملوها حنا كونترولور. باغ اكزومبل احنا درنا باش نعملو ان جيستيونير دي زيفينمون نسميوه ايفنت كونترولور. نزيدو ان بوتي تيري 6 ار باش نقولولو راهو نسحقولو ستان de type ressource, c'est un contrôleur de type ressource. Nous entrée. C'est bon, contrôleur تاعنا تعمل. نمشيو في وسط الكونترولور نشوفو شنو هي الستركتور نتاعو شويه. لنا في الايفنت كنترولر تاعنا اش عندنا؟ كالعاده كلاس كنترولور ما في حتى شيء، اسم الكلاس اللي احنا عملناها الهيريت دو كنترولور. لنا عندنا ان انسومبل دو فونكسيون حاضرين عطاهم لنا لارافيل. نجيو نقراو لي فونكسيون ونفسرو كل واحده اش نورمالمون شنو نحطو فيها. باهي فونكسيون اندكس. فونكسيون اندكس عباره على فونكسيون جوست باش ترجع اون جو سي تو، هذا هو الرول تاعها. لا فونكسيون كرييت. فونكسيون كرييت اللي هو تافيش نورمالمون دون معناتها 99% من لي كا الفورمولير دو كرياسيون. معناتها الحاجه اللي مثلا لي دوني نحب ندخلهم انا ليفنت نتاعي، كيما مثلا نعرفش انا اسم ليفينمون ديسكريبسيون نتاعو وقتاش تعمل. باغ اكزومبل دي دوني الياتوار هكاك جوست لو فورمولير نتاعو نافيش الفورمولير هكا. لنا ستور. الوغ ستور سي كوا؟ ستور هما لي دوني كي عمرتهم في الفورمولير كيش نبعثهم فين باش يتحطوا. معناتها هذه تخش عليك باش تعمل انت انسيرسيون في وسط باز دوني، هذه تسمى ستور. الشو كيما تشوفوا لنا ستور تاخذ ريكويست دو تيب بوست الاكثريه، خاطر كي باش تصب باز دوني ماكش معناتها باش تبعث الباز دوني ماكش باش تريكوبيري من باز دوني، نورمالمون باش تكون دو تيب بوست. الشو واش عندنا فيها؟ الشو كيما تاخذ بارامتر اي دي، معناتها انا باش نعمل ديسبلاي للحاجه مثلا ان ايفينمون معين، باش نجبد ليفينمون هذاك باغ اي دي من باز دوني ونافيشيه. ريان دو كومبليكي. ليديت اسمها على جسمه، معناتها جوست اون فا فير اون اديسيون d'un événement في الكاب تاعنا. لنا update. Update c'est une requête de type patch et c'est une requête de type put. معناتها كيفاش نفسر لكم؟ معناتها update c'est une mise à jour des données. باش نعمل انا ناخذ ايفينمون نتاعي نحب نبدل فيه، نبدل لي دوني نتاعو. و destroy نورمالمون التيتر تاعها واضحه. destroy اللي هي انا جوست نحب فسح حكايه. ابديت كيما تشوفوا لنا تاخذ كوم بارامتر زوج بارامتر، تاخذ روكيت خاطر سي اون يو ار ال دو تيب سي روكيت معناتها دو تيب بوست. ديما نقمروها الاولاد ريكويست معناتها سي اون روكيت دو تيب بوست الاكثريه. ولا اي دي الحاجه اللي نحب نبدلوها، خاطر اي نورمالمون اي ايفينمون يكون عنده ان اي دي. بون هذه بارتي اللي تخص كونترولور. توا نمشيو للبارتي اللي تخص روتاج نتاعنا اللي هي نورمالمون نلقاوها في الويب بوان بي اش بي. راوتس لنا ويب بوان بي اش بي. باهي الويب بوان بي اش بي لنا قلنا دو تيب ريسورس ولا اش معناتها؟ معناتها نجي نقولو انا راوت دو تيب ريسورس، نعطيو اسم اليو ار ال اللي لازم نحطوها. اون فا ميتر سلاش ايفنت. سي بيان سا سي تو.
qu'est-ce que j'ai fait? Bon, là, je vais dans le fichier interne. نمشيو لنا terminal intégré. باش نتأكدوا les ressources تاعنا تعملوا تشوفوا واش فيهم. Ok. On va faire un petit PHP artisan route de point list. Alors là, je ne sais pas, ما عندي مشكلة déjà ما فهمتش مشكلة من كيفاش نقولها معناتها مشكلة من الفيرسيون تاع PHP ما فهمتش بها. On va essayer de faire ça. On va essayer de le faire manuellement. Je ne sais pas ce que tarte a fait. Bon, c'est pas ici. Au bureau, on va aller à la tuto. Normalement c'est la event. Ok. Faire ça. Ici. Ici. Argument 2 for eliminate resource called. Bon, attends un problème. Je ne sais pas c'est quoi ce problème. On va voir dans la documentation de Laravel. Ou l'autre, أهم حاجة كي تجيكم problème في وسط Laravel, juste تمشي تشوفوا la documentation. déjà حليت أنا documentation. On va voir c'est quoi le problème exactement. Route de point ressources. Ah ok, bien évidemment. Je suis désolé. Comme deuxième paramètre, le contrôleur interne. Bien évidemment, je sais les actions minimales. Et les غلطة مني normalement fait bien. Bon, اسمه event controller. Et on ne ما نجيوش مثلا نحطوا at index ولا at ok juste تعرف واحد juste المعلومة. On va refaire ça. Ok. Route. Liste. Alors, نجولنا تبدو بون التابلو خرج دراك فيش عامل اما ولا ليزيبيليتي نجولنا نحاول نعملو نورمالمون خير افيشاج راوت بوين ليست كوموندي سي الافيش لي روت تاعي الكل. باهي انا شعملنا احنا عملنا رصوص ولا باهي نجولنا نحلو شعملنا بالضبط. عندنا ليفينمون تيب تاعها هادي شناهي get والا head ميثود get والا head كيف ça revient au même. name تاعو شنو event dot index معناتها هو باش يعيط له event dot index من غير ما نسحقو احنا نعملو له un name précis هو جوست يعرف واحد. اما لازمك جوست tu tiens en tête اسامي لي name ما خاطرش تعطيلهم بعديك تسحق لهم والا كل مره كون تشوف في حكايه تمشي جوست تفليشيها كيف event dot store لنا pour store event slash create pour la création event slash event هذا بارامتر يتعدى اللي هو نورمالمون الاي pour l'affichage كما تشوفوا احنا لنا الكونترولور تاعنا كنرجعوا نطلع فوق هذه في الشو تاخو انا اي دي اوكي اللي هو ليميت نتاعنا كيف دو تيب جيت بوت ولا باتش هذه update والdelete كيف دو تيب delete bien sûr و event slash l'id نتاعها. c'est bien ça هي ماهيش compliqué جملة. alors خليكم مع les informations هذوما c'est largement suffisant je pense pour cette vidéo. juste حاولوا c'est quoi ça non juste حاولوا باش انكم تعاودوا تقراو عليهم هذوما وتجربوهم وحدكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي اللي نورمالمون باش نحكيو فيها نديو نورمالمون الكود نتاعنا. الكود اللي هو نذكركم اللي هو بالنسبه للناس اللي تعرفش create read update delete هذوما لي زيليمون تاع الكود اللي كيما صارت create création store نسجلو show نفيشيو edit نبدلو update شبه edit اما ماهيش edit on va voir ça avec un cas pratique destroy يتفسخ. Et c'est tout pour cette vidéo les amis, je vous laisse et peace.